Donc, Aïch, merci. Donc, on va présenter Goldix, les hauts produits de la période d'élite, surtout avec le changement climatique qui s'est fait. Donc, كيف ما تعرفوا dernièrement بدات نترصب finalement الحمد لله بدا الطقس يتبدل شويه دونك لي سيندروم غريبو بدو الغيوم زاد بدات شويه دونك كي نقولوا سيندروم غريبال اون جينيرال نقولوا سخانه وجع راس وكحه شايحه اللي هي جينونت سورتو في الليل دونك برشا عباد ينسوا انها الكحه سي ان سيمبتوم parmi les plus importants de la grippe دونك لي سيمبتوم الاخرين نتاع الغريب معروفين سخانه وجع الراس الخشم اللي يجري l'écoulement nasal exactement la congestion nasale زاد اللي في الليل تخلي باسيون يبدا راقد وما ينجمش يتنفس بالباهي ولا يقوم في الصباح يبدا خشمه مسكر ويجري تالمون معناتها الهواء ما ينجمش يتنفس بالباهي تلقى حتى اخلاقه تعمل دونك هكا ولا لا الناس الكل جربنا الجريب ونعرفوها كيفاش دونك لي سيمبتوم اربع اهم لي سيمبتوم اللي قلتوهم انتم توا سخانه وجع الراس الكحه الشايحه سورتو في الليل ou les congestions nasales. Donc, on doit trouver une solution qui englobe tous les symptômes. Les patients qu'on observe يعني ياخذوا في الوقت المناسب بالدوز المناسبة والدوري المناسبة. Donc, les molécules اللي موجودين اللي نجموا نستخدموهم برشا احنا on doit choisir parmi ces molécules حاجة qui convient à ces symptômes. Donc, بالنسبة للفيèvre باش نعملوا comparaison صغيرة ما بين الغريب والغروم. خاطر يلزمنا نفرقوا بيناتهم باش نعرفوا كيفاش نداويهم بالصحيح. دونك بالنسبه للغريب الفيèvre حاجه ابيتويل فيها دونك سخانه ديما تطلع في الغريب في الغروم باغ كونتر مش ديما كيف الكحه شايحه ابيتويل في لي دو في الغروم وفي الغريب دونك بالنسبه لوجيعه الراس نلقوها في الغريب اكثر من الغروم نكسكوز الجماعه اللي على اليسار نقطع عليكم شويه هكا ولا لا داكور دونك بالنسبه للكولمون نازال نلقاوه في الغيوم اكثر من الغريب والكونجستيون زاد خاطر في الصباح تلقى الخشم يجري ساعات وفي الليل يبدا مسكر ما يخليش يتنفس لي زيترنيمون العطسان نلقاهم في الغيوم اكثر من الغريب دونك لي سيمبتوم هذوما كلهم اربعه برينسيبالمون ليكولمون والكونجستيون والزيترنيمون نجمو نسميوهم سيمبتوم واحد دونك الفيèvre تو مو دو تيت والكونجستيون والزيترنيمون et nasal. On doit trouver parmi ces molécules-là un traitement convenable avec une efficacité optimale ou rapidité surtout. Donc, nombre des croix selon la puissance de la molécule, disons. Les la plus puissante, les donc, dextrométhorphane. Donc, c'est un antitussif. C'est pas pour l'autograsse. Un antitussif central. Mais je qui la codéine. خاطر كيف ما تعرفوا الكوديين تنجم تعمل ديبرسيون ريسبيراتوار اللي هي تنجم تنقلب للضغط في بعض الحالات تولي مقلقه دونك كيف ما نشوفوا dextrométhorphane ici c'est un antitussif central puissant indiqué في التو سيش gênant surtout في الليل donc il y a une molécule qui fera partie ou qui fait partie déjà من Goldix donc paracétamol bien sûr connu pour son effet antipyrétique et antalgique il est puissant donc un de les deux effets à la fois il phénylnéphrine par la vasoconstriction périphérique donc il y a vasoconstriction là voilà contre la congestion nasale ou c'est un puissant décongestion non nasale qui mais en même effet sédatif مش كيما الاخرين الكل surtout les antihistaminiques donc par contre c'est un vasoconstricteur périphérique donc il est plus puissant de point de vue décongestionnement nasal وما يعملش effet sédatif donc هذا يخلينا نخمو هكا خير دونك هكا نولوا نعطيوه في النهار وفي الليل لا تسمعوا فيها للتالي سافا donc les antihistaminiques يعملوا effet sédatif كلهم دونك معروفين يعملوا effet sédatif هكا علاش باش نخلوهم لليل والنهار دونك احنا نختاروا لو بلو بويسون parmi la liste اللي هو الدوكسيلامين ونختاروا لا فينيلنفرين في النهار وفي الليل لا دونك ainsi on doit couvrir les quatre symptômes à la fois ou sachant que la toux sèche fait partie
plus que 50%, mais les syndromes grippaux. أي واحد grippé, واحد على اثنين من اللي grippé يكون عندهم كحة شائعة. Donc, le Goldix, c'est la solution que Opalia Pharma vous présente. Donc, c'est un concept innovant qui englobe un traitement de ces 4 symptômes à la fois dans une forme innovante. Au début, sous forme de flacon, sirop. Puis, on a adapté cette nouvelle forme selon vos recommandations, selon le retour d'Akom. Les pharmacies, vous étiez face aux patients, surtout qui fait je fais début, surtout côté prix, côté observance. Donc, il faut que nous sirop à la fois. Donc, il y a des solutions qu'on a consultées. On a adapté, Inch'Allah, à la hauteur de vos attentes, pour toujours l'efficacité et donc, 3 spécialités se présentent. Goldix Duo, les filles dans la même boîte les deux. Actalit quand on a tout mis en place, surtout qui fait chez les pharmacies. J'espère que nous on va compter un conseil comme de prescription. Donc, le jour où nous je vous dis séparément. Donc, l'association synergique qui est موجودة في الجولديكس. في التابلو هذا فما الفورمول تاع الجور، الفورمول تاع النوي والديو اللي هي فيها الاثنين. Donc, الاثنين فيهم un antitussif اللي هو قلنا dextromethorphan ما يعملش dépression respiratoire. Donc, c'est un puissant antitussif contre la toux gênante. في النهار كيما في الليل هكا علاش حطينا الجولديكس في الجور الدextromethorphan في الجولديكس جور وحطيناه في الجولديكس نوي. Et évidemment, موجود في الديو اللي هما l'association des deux dans la même boîte. Le paracétamol antalgique, antipyrétique, اللي هو موجود في النهار كيما في الليل. خاطر وجيعة الراس وسخانة تنجم تطلع الباسيون في النهار كيما في الليل. الفينيلنفرين اللي هو فازوكونستريكتور بيريفيريك يشيح الخشم، سورتو كيف ما قلنا الباسيون في الصباح يكون خشمه يجري ولا مسكر، يلزمو معناتها باش يمشي يخدم على روحه ما يضربوش النوم كي يستخدم حاجة تشيح الخشم. دونك هكا علاش خليناه في الجور وكهو. Donc, le phénylnéphrine موجود في الجولديكس jour, في الديو évidemment prescrit le jour, أما في النوي ما حاطيناش. خاطر الفينيلنفرين عندها entre autres un effet booster contre les courbatures. Patient en général qui يبدا grippé يبدا فاشل هكا يبدا عنده وجيعة راس ويبدا عنده خشمه يجري ويزيد فاشل وزيد احنا نعطوه حاجة انتي هيستامينيك معناتها تزيد ترقد وقتها ما ربحنا شيء ما يمشيش يخدم كيف ما تعرفوا بلادنا تو قايت باش العباد تخدم على روحها. Donc, في الجور حاطين الفينيلنفرين. Par contre, doxylamine خليناه لليل وكهو خاطر عنده effet sédatif وعنده effet décongestionnement. Voilà, باش يكون عنده une bonne qualité de sommeil في الليل. patient يرقد على روحه في الليل بالباهي في النهار évidemment باش يكون ناشط. Donc هذه de point de vue formule. Donc توا باش نحكوا de point de vue forme galinique. انتوما في الفارماسي البرودوي كيفاش يكون عندكم. حاولنا ناخذ les avantages des différentes formes اللي هي présentes sur le marché où on les associe dans Goldix stick buvable. Donc, à l'intérieur de la boîte déjà تعرفوا انها فيها اثنين côté bleu ou côté rouge. Donc, ce sont des sticks buvables prêts à l'emploi. فيهم sirop. La forme galinique sirop, c'est une forme riche en eau, biodisponible immédiatement. اللي حاجه باهيه للجريب الباسيون يحس بسولاجمون هذاك immédiatement اول ما يستخدم الدواء. Donc, la forme est légère à transporter ou facile ou surtout conservable. خاطر كيف ما تعرفوا لي سيرو الاخرين الكل سوفي تحل من بعد جمعة الطيش. دونك برشا عباد يحبوا يخلوا الدواء في دارهم معصى على ما ياتي. هاكا لا فورم ستيك بوفابل اي لا سوليسيون بور سولا. كيف عاد باش يمشي يخدم على روحه، باش يمشي يقرا، باش يسوق كاميونته ولا كرهبته ماشي في يلزموا حاجه سهله ما يبقاش يسوق. Exactement. C'est l'avantage de cette forme. برودوي نوماد. Voilà, produit تسمى نوماد خاطر النوماد معروفين يسافروا برشا وكل. دونك هذا برودوي نوماد facile à transporter. دونك ثم انكونفينيون في لا فورم ساشي اما مش عند الجولديكس في لي فورم الاخرين نتاع لي ساشي اللي فوسطهم بودر. خاطر برشا باش يقولوها فما بودر ديجا نتاع غريب موجوده في دي ساشي. اما هذيك يلزمها كاس، يلزمها مغرفه باش تتحرك وفيها البروبليم تاع الديبو اللي هو معناتها ديسوليسيون تاع لي بودر هذوك لي غرانيول مش ديما تكون 100%. دونك يلزم يبقى يخلط فيها وشوف دوبل البودر كلها ولا لا. شوف ديجا كي تفرغها من الساشي يخرج كله ولا يبقى فما ديبو في وسطها ولا لا. دونك un calèche sirop c'est plus avantageux par rapport aux autres formes. كيف l'homogénéité, le principe actif هوني les principes actifs اللي حكينا عليهم بكري paracétamol, dextromethorphan, phénylnéphrine في الجور والdoxylamine في النوي sont disponibles d'une façon homogène. Faut sirop, c'est une solution homogène
كل شيء en suspension في وسطها يتشرب directement. Donc avec un avantage آخر ou surtout pas de problème de déglutition. برشا عباد تكره الحرابش surtout الكبار اللي عندهم problème de déglutition ولا صغيرات. Donc les avantages هذوما كل لميناهم في cette forme galinique جديدة اللي هي الستيك بوفال. Donc توا باش نحكوا de point de vue pharmacocinétique, c'est-à-dire l'effet au cours du temps, la durée de l'effet ou la rapidité de l'action. كيف ما قلنا ماذا بينا الدواء يكون سريع المفعول durable معناتها ياخذوا الباسيون اقل مره ممكنه في النهار وسورتو يغطي لي سيمبتوم كلهم. دونك ديكستروميتورفان باش نبداو موليكول نتاع الكحه. دونك دومي في نتاعو طويله دونك يغطي ديوري كامله نتاع 5 ل 6 سوايع. دونك الباسيون في النهار ياخذوا 3 مرات لوجيك باش يكون كوفير معناتها باش توت لا جورني تكون كوفير بار لو تريتمون 3 مرات في النهار. والديبيو نتاع ليفي نتاعو مفعول يبدا من 30 دقيقه او ماكسيموم نقول لك دو 15 ا 30 مينوت. دونك ماكسيموم بعد 30 دقيقه باش يبدا المفعول نتاعو ينحي الكحه. باراسيتامول معروف المفعول يبدا من 15 ل 30 دقيقه مالوغوزمون كل 4 سوايع لازم عنده بريز. دونك مينيموم 3 مرات في النهار ياخذ الباسيون باش يعمل مفعول على الوجيعه وعلى السخانه. دونك الفينيل نفرين حتى هو ثم دي دوني جدد سولون لي زيتود يقول لك ديوري داكسيون تاعو دو 4 ا 6 اور. احنا قلنا باش نخليوه في النهار وكهو تنساوش الفينيل نفرين ينشط شويه وما يجيبش النوم. دونك باش نخليوه في الكوتي ديور تاع 12 ساعه نتاع النهار. دونك ياخذوا مرتين في النهار كي نقولوا دو 4 ا 6 اور ديوري دو تاعو. دونك ياخذوا مرتين في النهار يكفوا. بار كونتر نتاع الليل دوكسيلامين دومي في ديوري داكسيون تاعو تنجم تخلص 8 سوايع. دونك في الليل واحد يستعملوا مره بركه في الليل ساكوف توت لا نوي بيان سور هو الباسيون باش ياخذ على روحه. دونك هذا دو بوين دو فيو فارماكوسينيتيك. نذكروا بلي كومبوزون تاعنا بشوي بشوي. ديكستروميتورفان شنو مفعول؟ شكون يقول لي شنو مفعول تاع ديكستروميتورفان؟ لا مكتوب انتي توسيف فوالا. والافونتاج نتاعو بارابور اوز انتي توسيف الاخرين شنو؟ لا ما يعملش ديبرسيون كيما الكودين خاطر لي انتي توسيف ما عندهمش علاقه بالنوم. دونك الديكستروميتورفان ضد الكحه حاطينه في النهار وفي نقايلو في الليل باش يستخدموا الباسيون على طول النهار. دونك ينحي الكحه سورتو جينون في الليل. دومي تاعو ديوري داكسيون تاعو 6 سوايع. دونك الباسيون يستخدموا 3 مرات في النهار باش يكون النهار كامل ما عندوش كحه. والرابيديتي دو ليفي يبدا مفعوله من 15 ل 30 دقيقه من بعد ما يشرب. دونك هذايا نتاع الكحه. باراسيتامول وجع الراس والسخانه ايفيدامون. دونك يستخدموا الباسيون دومي تاعو ماهيش طويله برشا علاش لازم يستخدموا 3 مرات في النهار. والرابيديتي نتاع الاكسيون تاعو تبدا من 15 ل 30 دقيقه حتى ودو ما يشرب الباسيون الجولديكس تتنحى وجع الراس بعد 15 ل 30 دقيقه. الفينيل نفرين تاو بكري فما شكون خالي فازو كونستريكتور انت مركز مع الفينيل نفرين هكا. هذايا هو اللي ما يجيبش النوم. ولا اللي ما يجيبش النوم خليناه في الجوع وكهو. ولا اللي باش يسوق اللي باش يقرا على روحه اللي باش يقرا باش يخدم في الفارماسي يلزم يكون ناشط ومركز ما يبداش ضربو النوم خاطر ماخذ حاجه فيها انتي هيستامينيك. دونك سا سولاج لا كونجيستيون نازال ينحي العطسان وتسكيره الخشم هذيك. دونك نردوا بالنا برك خاطر ما يتعطاش اللي عنده تونسيون ولا عنده ادينوم دو بوستات ولا لي كا كرونيك ولا لي مالادي المعروفين هذوك نردوا بالنا منهم. وقتها كان سور بريسكريبسيون يبقى لي باسيون هذاك يلزم يقابل الطبيب ابارتير من 12 نهار. تعطى ابارتير من 12 نهار من الديكس. دونك لاكسيون تاعو رابيد وسا كوفر ان انترفال من 4 ل 6 سوايع في النهار. علاش نعطوه في الصباح وفي القايله. هذايا في الكوتي ديورن وكهو. بار كونت الدوكسيلامين يتعطى وقتاش؟ كال مومون دو لا جورني في الليل. ولا باش الباسيون في الليل يعمل اون بون كاليتي دو سوميل لي فوا ريسبيراتور نتاعو بيان ديجاجي. دونك يتنفس مرتاح ما يبداش في الليل خشمه يصفر ولا جسمه مسكره. دومي في نتاعو من 8 ل 10 سوايع ميم معناتها تخلط 10 سوايع. فما شكون يرقد اكثر من 10 سوايع في اللي يخدموا في لي فارماسي. نورمالمون ماكسيموم 8 هكا ماكسيموم 8 سوايع. دونك هذه كان كافي بالنسبه دونك الرابيديتي دو لاكسيون تاعو حتى هو المفروض يبدا 30 دقيقه ماكسيموم بعد ما يشرب الدواء يبدا المفروض معناتها الباسيون يحس
nuit, paracétamol ou dextromethorphan. Voilà. Donc هذوما في الجور والنوي. Donc الجور شنو زدناه بارابور على النوي؟ اللي ما يجيبش النوم ينحي تسكيرة الخشم كونتر لي كورباتور. فينيل نيفرين. Donc هذاك في الجور. النوي شنو زدناه؟ ان انتي هيستامينيك اللي هو الدوكسيلامين. Ça dégage le nez, ينحي الغينوري les éternuements, يجيب النوم اللي هي حاجة favorable pour avoir une bonne qualité de sommeil في الليل. Donc la vigilance est respectée في النهار. باسيون مركز باش يخدم باش يقرا على روحه القريب ما تغلبوش. في الليل ما يكحش ما يعطسش خشمه مسرح ويرقد على روحه بالليل. دونك شنو نحبوا اكثر من هكا؟ نحبوا اكثر من هكا الفاسيليتي دو لومبلوا اللي عملناها في الجولديكس. لي ستيك بوفابل غي على لومبلوا. الحربوشه في وسط الكرش باش يلزمها ان ليكيد بور سو ديسودر انكاجيو. دونك لا فورم سيرو هي لا بلو رابيد كوتي biodisponibilité. Oui. Exactement. Par stick buvable, on a 15 millilitres. Donc les sticks sont dosés à 15 millilitres. Ça va? Diabétique bien sûr à éviter. ولا إذا كان هو observant اللي حاجة صعيبة بالنسبة للتوانسة ما نشدوش رواحنا على الماكلة كان سوا ديابيتيك ولا مش ديابيتيك. دونك à éviter. إذا كان هو bien observant والطبيب وشافه وقال له ما يسالش ياخذ وقتها ينجم يكتبوا له. الطبيب dans certains cas يزرب في الانسولين نتاعو منظم ولا يعمل في ليزونتي ديابيتيك وهو نتاعو منظم ينجم ياخذ. أما في الكونساي ما تخرجوش خاطر يلزم معنا ميزور ريغولير نتاع الجليسيمي ويلزم معناتها اون سوبر معناتها سورفيونس أكثر. On vise le sujet bien important. أكثر من 12 عام عنده غريب سامبل ماهيش سور انفكتي معناتها نحطو في الكام تاعو الكولديكس. فوالا دونك قلنا أكثر من الفاعلية والرابيديتي دو لاكسيون نحبوا اون فورم فاسيل على لومبلوا. هكا علاش عملنا لي ستيك بوفابل يحطهم في مكتوب وباش يمشي يخدم يهزهم معاه للخدمة. فين باش يستحقهم يحل ديريكتومون فاسيل أو اوفرير ويشرب دوز نتاعو. دونك البري بوبليك نتاعو 6 دينار 900 تعرفوها هذه كلها. الجور وحده زاد 6 دينار 900. نوي وحده 5 دينار 600. لا بواد دو 12 هذه يلزمكم تعرفوا جوست حاجه اللي هو بار ستيك في الجور عندنا 325 ملي غرام دو باراسيتامول. كيف ما قلت الكونتوني تاع اون كويير ا سوب. دونك لادولت باش يكون دوز انتي بيريتيك مونتالجيك معناتها تاخذ لها اليوتيليزاسيون ياخذ زوز مع بعضهم في الصباح في الجور زوز مع بعضهم في القاعده في الجور ولا في العشيه في الليل ياخذ زوز من ميزه. دونك اون توتال 6. دونك احنا هكا نكونوا اقوى دوز دو باراسيتامول في لي زونتي غريبو. دونك مركزين معايا خاطر بار بريز باش ياخذ 650 ملي غرام باراسيتامول. دونك باش ناخذ في النهار معناتها ليفي انتي بيريتيك مونتالجيك ياخذ 3 مرات. بار كونتر لونفون اللي عنده 12 سنه ياخذ بالواحد وكاهو بالكعب هكاهو تكفي 325 ملي غرام باراسيتامول لارجومون سوفيزون. دونك دوبل بالنسبه للادولت. Ou certains cas, le médecin ou la tombe, vous pouvez adapter ma binette de nuit ou ma binette de jour selon la symptomatologie. Donc voilà, avec Goldix, on compte sur vous, Inch'Allah, pour le conseiller. Inch'Allah, nous allons vous montrer إذا كان فما أي question وإلا une idée ولا حكاية تحبوا تقولوها لنا تو.